مرحبا الأولاد. شوفوا l'exercice هذا. Une portion du circuit AB comporte en série un résisteur de résistance R0 égale 30 ohms, une bobine de résistance petit r et d'inductance L, et un condensateur de capacité C égale 25 microfarads. Cette portion du circuit AB est excitée par un générateur de basse fréquence GBF qui délivre une tension sinusoïdale U de T égale U max sinus de pi NT de fréquence N réglable. On observe sur un oscilloscope bicourbe les tensions U de T sur la voie X et UR de T sur la voie Y. On obtient les oscillogrammes suivants pour une fréquence N1. Première question, complétez le schéma de la figure 2 de l'annexe en indiquant les éléments de la partie du circuit AB et les connexions aux bornes de l'oscilloscope permettant cette visualisation. Oui, nous avons les circuits باش نكملوه هو هذا voilà. Donc هذا السيركوي باش نكملوه هذا لوسيلو اللي باش نشوفوا عليه les deux tensions U de T et UR de T. ريتوا الولاد وقت باش نشوف U de T و UR de T أول حاجة نخمم فيها لهنا الولاد هي أني نحط الريزيستور بحذا GBF. هاك علاش هذه الولاد باش ناخذوها هي الماس. كان جات الماس من هنا اذا كانت مصوره نحطوا الريزيستور من الجهه هذه. بون اش عندي من هنا الولاد نكملوا الاخرين كيما هما كيما جاء. دونك هذه ال ار هذا هي الريزيستور نتاعنا ار 0 هذا هي الكوندنساتور. اش باش نعملوا الولاد؟ اول حاجه نعملوها نهزوا الماس. دونك هذه الولاد نهزوها من هنا. هاو الولاد هذه الماس لي دو ماس الولاد هذه وهذه سون ريليي. هذه الفوا اكس اللي باش نشوفوا عليها الولاد تونسيون او بورن دو جي بي اف. دونك نهزوا من هنا خيط شفتوا الولاد ونعدوه لهنا هكا للفوا هذه. ومن هنا الولاد نهزوا الخيط هذايا نعدوه لهنا باش نشوفوا نحطوه على الفوا ايكغيك. فوالا الولاد بلي يعيشكم اذا خيط باش يقطع خيط نحاولوا نعملوا ان بون داكوردو باش هكاك ما يظهروش زوج خيوط يمسوا في بعضهم. فوالا هذا السؤال الاول. السؤال الثاني مونطري كو لا كورب سي 1 ريبريزونت يو دو تي. انا هي الكورب سي 1 هذه الولاد سي 1. هذه الكورب الثانيه اللي هي يو ار 2 تي اللي هي سميناها سي 2. لهنا النوتاسيون الولاد هذه سي 2 وهذه هكا سي 1. باهي احنا كي تبدا عندنا الولاد يو دو تي واليو ار دو تي قلنا راهي ديما الكورب اللي تمثل يو دو تي هي الكورب اللي عندها لومبليتود لا بلو غروند. لكن كي نخزروا لهنا الولاد نلقى زوج مربعات وهذه ثلاثه مربعات. شو معناها؟ معناها الكلام اللي كنا نقولوا فيه قبل غلط؟ لا مش صحيح. وانما يلزمني مالا نثبت في حاجه اللي هي شنو؟ انه الكورب هذه عملنا لها ريت ولاد خذيناها بكاليبر وهذه خذيناها بكاليبر اخر. هاو ديجا سي 1 ريت ولاد 5 فولت بار ديفيزيون معناها هذا 2 ديفيزيون معناها هذه 10 فولت. بينما الكورب سي 2 كي نشوفوا هنا الولاد 1 فولت بار ديفيزيون معناها تمثل كان 3 فولت بالطبيعه. دونك كلامنا يبقى صحيح. تبقى باش نكتبوا هكا جوستيفيكاسيون اللي تعرفوها من ننطلقوا من زد هكا ولا اكبر من ار وبعدين هكا نضربوا هذه في اي ام وهذه في ام تولي لنا يو ماكس اكبر من يو ار ماكس وبالتالي لا كورب كي ا لامبليتود لا بلو غروند ريبريزونت يو دو تي كيما مستنسيه. تروزيام كيستيون déterminer à partir du graphe Eθ la fréquence N1. هذا le troisièmement نعرفوا la fréquence N1 هي 1 sur la période T. عندي sensibilité horizontale ولاد هكا بي ملي سكوند بار ديفيزيون. نشوفوا البيريود قداش مربع 1 2 3 في الاثنين تجي 6. دونك تعطينا 1 ديفيزي بار 6 بي 10 موان 3 نعملوا كالكول تعطينا الولاد 53,05 هرتز. كيستيون بي لي تونسيون ماكسيمال U max et UR max ديجا شفناهم بكري الولاد. U max قلنا 2 ديفيزيون فوا 5 تعطينا 10 فولت واليو ار ماكس الولاد قلنا هي 3 ديفيزيون فوا 1 تعطينا 3 volts. Question C, le déphasage delta phi égale phi de I moins phi de U. On déduit si le circuit est inductif ou capacitif. تذكروا القاعدة الولاد نتاع الديفازاج. Alors ça c'est la question C. نكتبوا ديما ننطلقوا الولاد من دلتا في اون فالور ابسولو اللي هي اوميغا فوا دلتا تي. نكتبوها 2 بي سور تي فوا تي سور كومبيان. هنا كنلاحظوا الديكالاج ولاد بين لي دو كورب هو مربع والبريود 6 مربعات معناها تي سور 6 معناها هذه باش تعطينا بي سور 3 راديان. اور شكون الكورب ولاد اللي سابقه الاخرى؟ الكورب الصغيره اللي هي تمثل يو دو تي سابقه يو ار دو تي. فوالا الولاد الكالكول شنو يعطينا؟ دونك قلنا اليو سابقه دونك توصل الماكسيموم تاعها قبل اليو ار معناها في دو يو مان في دو يو ار ايكال بي سور 3. وباعتبار ولاد يو ار هي ار 0 فوا اي معناها الفي نتاع يو ار هي نفسها الفي دو اي معناها نجي نعوضها بفي دو اي ودونك تولينا في دو يو مان في دو اي ايكال بي سور 3. احنا حاجتنا بفي دو اي مان في دو يو دونك تولينا موان بي سور 3 راديان. بالتالي الاي نجم نقول اون روتار بارابور ا يو وبالتالي هكا السيركوي اي اندكتيف. Alors, quatrièmement, calculer la valeur de l'intensité maximale IM qui traverse le circuit et l'impédance Z du circuit AB. On calcule le fiatina IM 0,1 ampère ou Z égale 100 ohm. Nimchou, petit 5. Sur la figure de l'annexe, on a donné pour la fréquence N1 la représentation de Fresnel incomplète. Compléter la construction de Fresnel de l'annexe en traçant dans l'ordre et selon l'échelle indiquée les vecteurs correspondant à RI de T, UCI de T et UL de T. حاولوا هنا الولاد كان تلاحظوها هذه الكونستركسيون اللي احنا باش نكملوها. دونك باش نكمل هذايا
نهبطوا لود بوانتي دونك هذه تعطيني بوتي تير فوا اي ام. نحسب الاي ام سور سي اوميغا هذيك الاو سي ماكس. علاش نحسبوها؟ على خاطر عندي لهنا الاولاد السي وهاك علاش قال لي دون لوردر. دونك باش نجم نصور او سي ماكس دونك اي ام سور سي اوميغا نجم نحسبها ونشوفها قداش تمثل معناها السنتيمتر. وبعدها كنصوروا الفيكتور الاخراني الاولاد اللي هو اللي يمثل يو ال دو تي. الاولاد كي نحسب الاو سي ماكس اللي هي اي ام سور سي اوميغا نعملوا 0.1 ديفيزي بار 25 10 6 فوا 2 بي ان تعطينا 12 فولت. معناها هذا الاولاد او سي ماكس باش نمثلوه بفيكتور طوله 6 سنتيمترات حسب ليشيل اللي خذيناها 1 سنتيمتر بور 2 فولت. دونك واش قال لي الاولاد؟ نمشي وريتو لهنا الاولاد قال لي بار اوردر باش نكمل الفيكتور الاولاني اللي هو يمثل ار بوتيت ار اي. دونك نهبطوا هذه الاولاد شفتوا هذه بوانتي هكا بشويه فوالا. دونك الفيكتور هذايا الاولاد يمثل ار اي ام اللي هو الاولاد طوله باش تلقوه 1 سنتيمتر. وبعد اش نعملوا الاولاد؟ باش نصور فيكتور طوله 6 سنتيمترات يبدا من هنا، يبدا من بوتيتير اي ام فير لو با. دونك هذايا باش نصوروا هكا فيكتور طوله 6 سنتيمترات نكتب عليه اي ام سور سي اوميغا او هنا الاولاد بين قوسين هذايا 6 سنتيمترات هذايا 1 سنتيمتر هذايا الاولاد 1.5 سنتيمتر وهذايا الاولاد عندي 5 سنتيمتر. باش هكاك تثبتوا الاولاد بعد انتم كي باش تاخذوا كونستركسيون هذه الاولاد راهو هذا لهنا عباره 5 سنتيمتر هذا 1.5 سنتيمتر فوالا. دونك هذا 6 سنتيمتر. نولي نكمل الاولاد هما الفيكتور الاخراني لهنا بدايته هكا من اخر اي ام سور سي اوميغا والنهايه نتاعو لهنا فوالا. دونك هذا الفيكتور اللي يمثل ال اوميغا اي ام طوله تقريبا دونك 10.3 سنتيمتر. هذه كونستركسيون الاولاد نتاعنا. كيسيون بي déduire de cette construction la valeur de la résistance petit r. déduire c'est une déduction. دونك شو الاولاد نعملوا؟ نقولوا ار اي ام هي عباره 1 سنتيمتر. دونك شو معناها؟ معناها ار اي ام ايكال ا 2 فولت. هكا الار ايكال نعملوا 2 ديفيزي بار اي ام والاي ام 0.1 معناها باش تعطينا 20 هذه الاولاد بوتيت ار. بالنسبه للال نعملوا نفس الشيء ال اوميغا اي ام قداش قلنا الاولاد 10.3 سنتيمتر معناها باش تعطيني 20.6 فولت. من هنا نخرجوا ال اللي هي 20.6 ديفيزي بار اوميغا اي ام اوميغا اي ام ونعوضوا الاعداد الاولاد. بالنسبه للال الاولاد هكا دونك ال اوميغا اي ام دونك تعطينا الكالكول هذا الاولاد من الاخر. دونك ال ايكال نلقاو 0.62 اونري. الاولاد ما فيها باس في اكزامان حاولوا ديما راهو نجموا نثبتوا في القواعد نتاعنا. تذكروا اولاد القاعده نتاع كوس في دو اي موان في دو يو اللي هي جران ار بلس بوتيت ار سور زد. دونك هكا معناها نخرجوا اولاد ار ايكال زد كوس دلتا في موان ار 0 كان تحبوا هذه ار 0 زد لقيناها 100 كوسينوس بي سور 3 الاولاد اش يعطينا؟ كان تذكروا ان دومي معناها هذه 50 الا 30 باش تعطينا 20. دونك سي بيان الفالور اللي لقيناها من الكونستركسيون. والثانيه الاولاد تذكروا القاعده نتاع طونجونت في دو اي موان في دو يو ايكال ا 1 sur C اوميغا موان ال اوميغا ديفيزي بار ار 0 بلس بوتيت ار. هكا الاولاد من هنا نخرجوا ال ايكال ا دونك فوالا دونك تعطيني 1 sur C اوميغا كاري موان grand R 0 plus petit r sur اوميغا tangente في دو اي موان في دو يو. وردوا بالنا لهنا الاولاد بلي كي تاخذوها ناخذوها معناها موان بي سور 3 مع الموان ذي باش تولي لنا بلوس. شوفوها تشوفوا كيف حتى هذه باش تعطيني 0.62 اونري. فوالا ان شاء الله تكونوا استفدتوا الاولاد من الاكزرسيس هذا. الى اللقاء في ديزيكزرسيس اخرين ان شاء الله.